بده يخطب يروح يخطب من عزا، لا يخطب من فرح، لأنه بالفرح كلياته إطباعات مغشوشة. روح على العزا شوف، إيه نعم، ما بتحط على وشها شيء مشان ما يعيبوا عليها. هنيك بتلاقي أشكال مرعبة، هنيك بتلاقي موديلات غريبة الشكل، إيه نعم، مخلوقات عجيبة الشكل. أما بالفرح بتلاقي سبحان الله حتى ما بيبوسوا بعضهم بالفرح مشان المكياج، بيبوسوا بعضهم بالهوا بدون ما يدقر خدها بخدها.